مرحبا بكم أعزائي المشاهدين، معكم علي الصالح من قناة مغامرات. واليوم رح ننزل فيديو جديد عن ماينكرافت كالعادة. وهلا رح ننام لأنه هذيك المرة كانت بالليل. هلا بدنا نحاول نتذكر كم الاشياء مع بعض عشان طولنا لنجيب لنصور هذا الفيديو. نشوف برا انه ناسي كل شيء. Spider بعرف ما بتعمل لي شي غير لانه اضربها الصبح، بس بضربها عشان بس تكون ضايع بالليل وانا اجي ما الاقيها. هيدا مطعم صرلي زمان مش شايفه. هذا خروف على القتل. احنا صحيح بعد معنا كم خشبة؟ بس 34. كملنا على المطعم. نجيب معنا access أحسن ما نطول. وخلص الخشبات. هلا بننزل. بدنا نروح نشوف إذا في عنا خشب في البيت. أنا لابسة دروع جلد، دروع جلد لغاية لنقتل البقر. Okay يلا. لا إله إلا الله، يلا موتي. وأخيرا نط نط. وي شو في عنا بال chest؟ نحط 30 stick. شو بدنا نحط؟ Torch أهم شي، أحسن ما نموت يقتلنا حدا ساحر هيك شي، متنا بيروحوا علينا. نطلع نشوف هون. شو بدنا نحط معنا؟ جلد هون، خشب، جلد معنا، عنا خشب بس نحنا بدنا نحلل معنا غير وحدة. شو بدنا نعمل هسا؟ نشوف هون شو عنا. شو كم تخت عندي أنا؟ يا واحدة جلد. وينه الفرن؟ نشوي عليه واحدة. طيب نقول نحنا فرجينا فوق شو في بالصندوق. وقفلنا من هاي. نشوف شو هي فوق، أنا ناسي. Okay داخل صندوق، كان تكتب الصندوق وقلبه أشياء ما بنعوزها. يلا هلا آخر وحدة. عم بدي الاقي خشب عادي. هي نسينا المشنقة، نحن المشنقة كتير حبيتها أنا، بس مش ما عم بعرف ازبطها. فيهم كيف طلبوا iron على الوجه pickaxe خشب. يلا لا ما معنا pickaxe. iron iron iron. لا فحم والله اللي نملكه. أوف. pickaxe، وين ال pickaxe الصخري؟ إذا صرفنا ال iron ما عنده صخري، معنا cobblestone. يا الله بلا بلا بلا. وين ال sticks؟ Crafting table. نعمل نار فرد مرة ورفش رفش على العفش. حط ايده هون pickaxe iron من ضبه حسب تصرف نصرف طاقته. رفش الصنارة 21 stick pickaxe. Okay يلا نروح على الكهف. ده نزل فيه عادة تبقى الوروشات. إذا على الوجه طبعا ما نلاقي شي. الكهف اللي وقعت فيه أنا ولقيت بقلبه iron. هون يمكن، ايوه لقيته. كم iron اللي فيه؟ بعدين بس جيب معي torch. هون مسدودة. هلا بعدين بس جيب معي torch بنزل من هون. كم iron؟ 8. ايوه 8. نفتح الباب، مجروحة بنشوي، يا رب يكفوا. إذا أصلا ما كفوا عندي خشب بحط. هلا بدنا نروح نجمع dirt، بدنا نظبط المطرح حاجة أبصر كفيه. سلمت له على بلا ما أقعد أطلع، صرت كسر من هون كمان. بس هادي الكوف بيمن من ال torch وظبط الأرض. بعد عنا 100 شغلة وبدنا نبني مشاريع واشياء. يعني نحن بعد ما خلصنا الأول. يلا امشوا ننام، نحن رايحين نكسر هاي. جيرة. بدي اعمل شغلة إذا بنكفي، بس دي بتكفي. بتقدم بلا سجاد، بدنا نحط سجاد. ما بيكفوا. صوفة بقى فيهم صوف من كده، 4، 1، 6. عملنا 9. وما كفوا، بس عنا بعد سجاد أصفر، بس ما راح أصرف، إنه ما بحب أعمل لونين، بحب كل الأشياء تكون لون واحد بتطلع أحلى. لحظة، أنا نسيت أعمل شغلة. شو هذا عم يعمل هون؟ وين هيديك؟ okay، 8 iron على ال chest. شو بعد بدنا؟ طيب هون المفروض نحط على جهة، وحد حد هون بديل pickaxe. والله عم تلعب سلة خضراء. خلينا ننام. وفقنا اليوم بدنا نجمع رمال. زومبي يفقع هذا بقلب ايدي مش بالسيف. شايفين؟ نحن ما اعطاني اكل لانه ما يلحق اخذ اكل زومبي. بكرة بدنا نسكر الجوار كله، كل شي جوار، مش الكهوف جوار، الكهوف بعدين بنسكرها، بس ناخد الاشياء منها بنرجع نسكرها. لا بكرة، لا غلطت، بكرة مش شو اسمه، بكرة تجميع خشب مش تسكير جوار. بعد بكرة تسكير جوار، بكرة تجميع خشب عشان المطعم، وبعد تسكير الجوار بنعمر المطعم. نشوف إذا رح يكفي. زمان هاي رح تخلص طاقة ال pickaxe. لا انكسر، لا انكسر، إيه انكسر. دي وقت لقينا اللافا هون. إذا انكسر تحت بنلاقي diamond أصلا، بس هي كلها هون كده نعمل فيها. نحاول نجمع كتير سمكات رمل. هديك المرة سيرفرتي، بس طبعا ما بلعب فيها غير لحالي، ما بقطع على اليوتيوب. هدي اسمها يوتيوب server. سيرفرتي جمعت 20 stack رمل و56 رملة بس بيوم واحد. جبت الرفش ال iron والرفش الصخري هيدا اللي هنكسر فيه هلا، والتعود ال iron. بس كمان ولا مرة ملاقي diamond، عشان بسيرفرتي ولا مرة ملاقي لافا. ده تخلص طاقته كمان لما نجيب بعض واحد. خلينا نكمل هذا بإيه. أنا بروح بجمع cobblestone. هذا بسبب قبل كراويين وأنا بعرف من هون. صحيح، من هون كرويون، كرويون. زين مرة عند الكرويون. الله أكبر، الله أكبر، villagers! مستحيل، كيف بدي أروح على البيت؟ villagers! يا الله حظي، ليش ضرت من البيت؟ لو واحد على القليل ما بيأثر، بس لو اثنين هادي. ماما ما تلحقني. okay ولا تلحقني، ماشي. يا الله بدي ينزل بالكهف. شوف إذا في حدا هون. فكرت الله، إذا مطر منظميته من غريبة. جلد مع الجلد. هلا بيوم واحد جمعنا قبل بيومين، بس من ورا هود ال villagers اللي اسمهم villagers، من وراهم ما قدرنا نجمعها. هلا نحنا معنا بس 4 ستاكات و10. ننسى نحط الفحم بالفرن. شو بدنا نشوي؟ نشوي هاي. okay خلص مخزون الفحم من عمو، اصلا هيدا اخر فحمات. يا الله شو بدنا نعمل؟ اصلا هيدا ليش هون؟ بعد ناقصنا ال crafting table. لا ايه بقى ال crafting table بقيمة بحطها هنيك. برجع بقيم داسة من هون وبحطها هون، بيمشي الحال. كل شي عايدة الجنب، كل شي هون سجاد. وبنطلع لفوق. okay الصندوق مش هون بس. شو بدنا نعمل؟ انت بروح هول. والله بس لو معي السوم، انا معي السوم ولا لا؟ بلا معي. نجيب ال bow بس. هدول سهمين، سهمين. okay وين ال bow؟ bow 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 bow، وين ال bow؟ وينك يا bow؟ مش بهذا ال chest. طيب سهم كمان. ايوه هون ما في لا سهم ولا bow، بس انا متأكد انه عملي bow حطيته. متأكد في bow. اول سطر لا، تاني لا، التالت والرابع لا، الخامس لا، السادس لا، والسابع لا، والثامن لا. وين اختفى جاجين واخده يعني؟ كده هون. ايه هي. بس لو عندي مطرح قنص فيها. بعدين اصلا بسم الله انا ازور احسن. يا رب يكون راح. بسم الله. هيك صح. شكرا راح. والله راح. كل عام عسكرنا على الفاضي، عسكرنا. هات لنشوف، راح نحط ال bow مع السومو هون، ما راح نضيع. 3 فحم بالفرن، لا بدي هاي بالفرن. ها وها وها وها. okay هلا بدنا cobblestone او خشب الفوش. بدنا ايه الاثنين بيتحللوا. Crafting table للتحليل. 8 8 8 8 8 8. وبعد كم خشبة عملنا؟ 32. اوف. طيب okay، هات نجيب ال sticks ونفقع. يلا رفوش رفوش. أكسن. احنا شو رح نعمل؟ نجي على ال chest، نضب على ال stick، نجيب 18 خشبة، نرجع وين الأكسن، بخلي axe بابي وأحط axe، بخلي axe، برجع خلص من الرفوشة، نجي لهون ونضب رفش برفش. بخلي معي بس رفشين، هذا رفش بدل هيدا، هذا بدل هيدا، وهذا بدل هيدا. صار بالليل. يلا ننام. الله الله، ننطر على ال skeleton ليخلص حريق. هاي عمو مات. قتلونا، شلنا creeper و spider. شو بعمل لهم أنا؟ بفجر ال creeper وبفجر وبقتل ال spider. هي skeleton مقتول هون. ايوه ال creeper جاي. جرب اعمل ال creeper شي. ما اعمل creeper. لا بدي احاول اقتله. يا ويلي. اوه لا وش الله. لا لا، انا بفرجيكم هلا. العمش 11 واحد هديك. يا الله نيت سيف iron ما زلكم هيك. يلا انا بفرجيكم. تعالوا تتعاطوا معي. الله، gold gold. ما بدنا نموت، بس في عنا هذا الزومبي. كيفك عمو الزومبي الكروي؟ في دليل انه هذه البركة مش هي اللي بقلبها زومبيات. وأخيرا أكيد هون لقيتها. أنا بفرجيكم. يا الله يا فاتي، عملت pause للفيديو بالغلط، ولا نرجع نقعد save عشان هودي ضيقولي خلق على الآخر. عشان أورث هبكت هلا. لا إله إلا الله، حبكت. أوف، أنا بفرجيكم. تتعاطوا معي معاك. كان بدي أعمل قطار، كان بدي أعمل قطار. إيه لحظة، بس iron. مع 7 سيف iron، عشان بحال رجعنا متنا. وانا كنت رح اقتلهم، بس شو المشكلة؟ شو المشكلة؟ قتلوني لانه ما هي في وقت معين لحتى تضلك تحت المي. قام خلص الوقت، قام طح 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 طح. هلا بيموت، ما عادش فاكر اصلا زومبي واحد. لا لحظة، انا مت قبل شوي وكان معي gold. لا لا، كان معي gold، كان معي gold. لا لا، gold gold. غراضي. اطلع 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 اطلع. اوه يلا املي املي املي. okay جولديتي. باقي القرد اكيد gold. لحظة، مبلا مبلا مبلا، غراض غراض. الله، واخيرا بدي اسكرها، مضطر اسكرها. أوه. لا أوه. الله أكبر. ندير هون، ندير هون، ندير هون. أكيد هون. okay لقاي معهم سيفين iron، نجيب معهم بعد سيف iron، سيف صخري بخليه هون. شو بعد؟ pickaxe خليه، بخلي هيدا، نجيب هيدا. اوه هيك. okay هلا انا والله. ونص. ناسي تلبسوا دروع. لحظة، لا ضاع دروع ال iron. يا رب كون عامل، يا رب كون عامل. يا الله يا الله يا الله. أصبحت بالليل. لازم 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 نكسر ونظبط. يلا يلا نخلص اليوم نحن. هلا بدي اجمع cobblestone والكهف. أقل شيء بدي أجمع أنا هون هلا بتجمع، لازم أجمع stack. هدول مش cobblestone، بس بعرف إنه مش cobblestone. نكسره. Cobblestone يلا. هي فحم. يا الله الله الله، والله في كتير فحم. لا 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 لا، flint. كل عام على فلنتات. شو iron؟ الله ال iron اليوم حظ حلو. Iron 8 iron و4 flint، 35 cobblestone. يلا cobblestone. خلي كمان ال pickaxe. وهلا صار معنا stack. هلا لا تخلص كتروش. خلص بعد معنا pickaxe. كل الأحوال خلص. والله اليوم يوم حظنا اليوم. 20 صحنة. يا وهيدا ما بيسع. لا مش لهون، لا مش لهون، لهون. ما يا جماعة أحسن نصرف مساحة. لا flint torch من وين؟ torch 14 أكل زومبي، 14. رح نعمل دروع. طلع هيك شي لوحة. iron، بحبح ال iron. نعمل درع، ما فينا نعمل شي. يلا اللقاء أعزائي المشاهدين، وتذكروا منيح إنه لازم تعملوا subscribe لحتى وبده يوصل subscribe ل2000 تقريبا، لحتى انزلكم فيديوهات اكتر واحلى والعاب جديدة ونتعلم اشياء. والى اللقاء.